بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين، وبعد. حضرات السادة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نحن نرى منذ أن تقسمت البلاد على دولتين، الهند وباكستان، عام 1947 ميلادي، أن المسلمين خاصة في حاجة إلى أن يقوموا على سوقهم في التعليم الدنيوي مثل حاجتهم إلى التعليم الديني حفاظا على دينهم. ولذلك كما نحن في حاجة إلى محدثين وفقهاء وقراء للقرآن الكريم ومفسرين، كذلك نحن في حاجة إلى أطباء بارعين ومهندسين وغيرهم من حملة العلوم الدنيوية في مجتمعنا الإسلامي. وسبق أن تقدمنا من منصة جمعية علماء الهند إلى الأمة منذ 75 عاما بفكرتنا هذه، وقمنا بإخراج الشباب إلى مدارس خاصة بهم، وإخراج الشابات إلى مدارس خاصة بهن. ولكن نود أن نأمن على ديننا بجانب التعليم الدنيوي، ونود أن نحافظ على دين المسلمين أيضا. وبعبارة أخرى، يجب أن يتلقى أبناؤنا وبناتنا العلوم الدينية عن العلوم الدنيوية في جو ديني، وأن عليهم أن يحافظوا على عفافهم وبراءتهم وعلى الصلابة في دينهم، ويشكل التعليم المشترك بين الجنسين علقما لذلك. فلا بد من إفراد مدارس تخص كل واحد من الجنسين، فيتم تعليم الشباب في مدارس وتعليم الشابات في مدارس مفردة عن مدارس الشباب، وذلك خشية أن يهتكوا رداء عفتهم وبراءتهم من جراء التعليم المشترك ويرتدوا عن دينهم والعياذ بالله. فإن الثقافات غير الإسلامية تعمل عملها لرد المسلمين عن دينهم، وتريد أن تحدث ثلمة فيه عن طريق التركيز الكافي على تعليم البنات المسلمات في مدارس مشتركة بين الجنسين. هذا واحد. وهناك أمر آخر لا بد للشباب والشابات، وهو أن نزودهم بالعلوم الدينية، ولكن في جو ديني، ونزودهم أيضا بالتعليم الدنيوي ولكن في جو ديني. وأما أن يفارقوا دينهم ويتخلوا عنه خلال تلقي العلوم الدنيوية فلسنا نقف بجانب ذلك إطلاقا، فإننا نرى أنه لا بد من الأمرين في البلاد الإسلامية وبلاد المسلمين إذا كنا نريد الحفاظ على إيمان الأجيال القادمة. فإن تخلى المسلمون عن هذا الجانب ولم تلقوا له بالا، فإن الأجيال اللاحقة قد تتحلى بالتعليم الدنيوي ولكن في حرمان من الإسلام والإيمان والعياذ بالله منه، وستذوق وبال ذلك الأجيال اللاحقة.
ونحن نرى أنه لا بد من الجمع بين الأمرين: الأول إعداد جو ديني لتعليم البنين والبنات في المدارس، والثاني الحذر الشديد من التعليم المشترك بين الجنسين. وبناء عليه نقول إنه لا بد أن نزود أبناءنا بالعلوم ونزود بناتنا بالعلوم حتى يتمكنوا من التقدم على مستوى البلاد ويخدموا المسلمين عن طريق الطب والهندسة ونحوهما، وإنهم لا يقدرون على خدمة المسلمين أو على تلبية حاجات البلاد ما لم يتزودوا بالتعليم. ولكن يجب أن نضع في بالنا هذا أمرا آخر أهم وآكد، وهو ضرورة الحفاظ على دينهم وبقدر صلابتهم وأصالتهم في الدين أكثر فأكثر يقدمون خدماتهم في الدنيا، وهذا هو الحق والصواب. وأخيرا أؤكد لرابطة العالم الإسلامي الداعية إلى هذا الاجتماع متمثلة في أمينها العام معالي الدكتور الشيخ محمد بن عبد الكريم العيسى حفظه الله، ولفخامة رئيس وزراء باكستان السيد شهباز شريف، أن هذه هي فكرتنا وعقيدتنا. ولا شك في أنه لا يسعنا المسلمين التقدم والرقي بمجرد التعليم بعيدا عن هذه الفكرة والعقيدة، ونحن مسلمون، فلا بد أن نحافظ على الإسلام بجانب توفير أفضل فرص التعليم الراقي. وإذن يجلب هذا التعليم في بيئة دينية وتربية صالحة إسلامية النفع والفائدة المرجوة على بلادنا وعلى مجتمعنا بإذن الله تبارك وتعالى. ولا شك أن ذلك يتطلب كوادر تعليمية نسائية مؤهلة لتدريس البنات مختلف العلوم والفنون، وكذلك كوادر تعليمية رجالية مؤهلة لتدريس البنين العلوم المختلفة، فتقوم النساء بتدريس البنات ويقوم الرجال بتدريس الأبناء في المدارس والكليات. فالبلاد التي تقبل إلى تنفيذ هذا النظام يجب أن تتخذ الخطوات الحثيثة قبل ذلك حتى لا تتوقف حائرة في وسط الطريق. وصلى الله على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أرشد مدني، خادم دار العلوم ذوبان ورئيس جمعية علماء الهند.